السلام عليكم، ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ اهلا بيكم. انا النهارده جامعه في بيتك، فقلت اصور لكم الفيديو ده واوريكم الاسعار والبوتاجازات وكده. لو عروسه تحب تجهز، او واحده ست بيت عايزه تغير ديكور مطبخها وكده وعايزه تغير البوتاجاز. بصوا يا جماعه، البوتاجاز ده اهو، البوتاجاز ده اهو، انا مش شايفه النوع بتاعه. وبصوا اللي انا هوريه لكم، السعر بتاعه اهو ماشي، عشان انا وجيت بس كده شكله ماشي. ده اول واحد، وده اللي بعديه اهو اهو، سعره اهو جنبه اهو، البوتاجاز اهو. ده اللي هناك كان 4 وده 6. طبعا ماركات عالية جدا، بس انا مش لاقيه لكم اهو. بص، وده اللي بعديه ده 6 مليون اهو، 5 معلش، واللي هناك 5، ما نسيت اهو السعر اهو، السعر اهو. ده احلى واحد عجبني انا، مش اهو. وده بعديه ده، شايفين ده فريش، السعر بتاعه اهو اهو ده اهو، شايفينه. طبعا الاجهزه دي وده السخانات، والسعر بتاعها اهو. كل واحد هجيبه، مش هقدر بس اقول البتاع بالهوا بس كده عشان الراجل بيبص علينا. تمام، ده السخانات اهو، ده روعة. والسعر يا جماعة، كل حاجة سعرها باينة اهو يا جماعة. وده يا جماعة اهو بجهاز تاني، والسعر بتاعه ده البوتاجاز ده برضو 4، واللي هناك 5 اهو. مش هقدر اقول بس السعر يا جماعه، عشان بس عايز اخلص الفيديو عشان الناس بس كده، محدش يقول لنا حاجه. وده ده اهو اهو، ده 5 برضو ماشي. والبوتاجاز ده اهو تاني، وده بص ده الميكرويف وكده اهو. اصور لكم واحد واحد كل حاجه بسعرها. بصوا يا جماعه، انا بصور على قد ما اقدر، بس انا عايزه اخلص بس الفيديو عشان محدش بس يتكلم معانا وكده اهو. طب وقسما بالله انا مش شايفه 3 ونص، ولا هنا وانت اهو يا جماعة. وده الله يستر بينا عليك، ده البوتاجازات التاتش اهو ماشي. ده بوتاجاز التاتش، انا مش شايفه السعر عليه، لا السعر اهو، السعر اهو. والبتاع بتاعته كله، ده البوتاجاز بتاعه كله اهو، في فرن من تحت اهو. انا مش عارفه ده تبعه ولا لا، بس باين مش تبعه، او اكيد نفس الماركه. ده اللي هناك كان 4 وده 5 ماشي. ده برضو مش عارفه السعر بتاعه. ده في بيتك يا جماعه اهو، وده في واحد من تحت اهو 6 برضو، سعره اهو نفس السعر. في واحد تحت اهو نفس السعر، في تحت اهو السعر اهو ماشي اهو. دا
ده سعره ده، كلهم بيبقى نفس الاسعار على فكرة، هم قريبين من بعض جدا اهو. السعر بتاعك اهو اهو، مش اللي تشوفه السعر بتاع ده، السعر بتاع ده شايفين كده اهو. والراجل بيبص ده اللي فوق اهو، ده اللي الحاجات ده والبوتجازات دي اهو. ده 6 عيون، 4 في النص وواحدة من هنا وواحدة من هنا. ده هو السعر ده، مش يا جماعة اهو، ده البوتاجازات. الفيديو ده البوتاجازات والسخانات، ماشي يا جماعة. وهعمل لكم فيديو تاني ان شاء الله اللي هو ده السعر بتاعه، وهعمل لكم فيديو تاني ان شاء الله ده السعر بتاعه، وهعمل لكم فيديو تاني ان شاء الله للي هو على فكرة يا جماعة هما معايا كل واحد فيهم مدخنة. اه الشفارة ولا ايه؟ بصوا، وده ماشي السعر بتاعه اهو تمام. في حاجات تانية برضو من تحت، في واحدة اهو شايفينه سعره اهو. في اسطر الكلام ده طبعا انتوا عارفين بيتك وكده. وده في واحدة اهو السعر بتاعه، انا بجيب لكم الماركة وكل حاجة بس في على الورقة. البوتاجاز ده هو اللي عجبني جدا، عجبني قوي. السعر بتاعه ده ماشي يا جماعة اهو، وكده اهو. ده اخر حاجة من تحت، ده وده اهو. وبكده خلصت، استنوا بقى انهيلكوا بالفيديو بالبوتاجاز عشان هو جايبني. وبكده الفيديو خلص، ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب عشان يوصلكوا كل جديد. مع السلامه.